غنخدم معكم سروال كلوش. كيف ما كتشوفوا معايا السروال ما كيتطواش على 4. هانتوما كنطويو بهاد الطريقه هذه وكنخليو واحد حوالي 5 سنتيم كتبقى من هاد الجهه هذه محلوله واخا. كنجيو هنا كناخذوا الحزام ديال السيده وكنزيدوه 3 سنتيم. علاش 3 سنتيم؟ ديال لاستيك، 3 سنتيم ديال لاستيك. المهم هانتوما ركزوا معايا. بطبيعه الحال من بعد ما طوينا السروال على 4 وخلينا هاد البارتيه هذه حوالي 5 سنتيم كتبقى خارجه. علاش هاد 5 سنتيم حتى هي كتبقى خارجه؟ على قبل هذيك الرقعه اللي كنديروا في السروال اللي كتكون من تحت حنا كنضيفوها في الفصاله، يعني ما محتاجينش حتى نفصل السروال وعاد نفصلوها بوحدها، يعني كتبقى الخارطه. برافو عليك، هذه كتدخل في سميتو في الفصاله ديال السروال. اول حاجه غناخذوا بعدا الطول ديال السروال. مثلا هنا غناخذ 1 متر وغنزيدو واحد 2 سنتيم ديال لوغلي. انتبهوا معايا، غنجي هنا وغناخذ مثلا الحزام ديال السيده. كيبان لك خليه الحزام ديال السيده بحال ما هكا. مثلا السيده عندها 25 في الحزام، غنزيدها 3 سنتيم اللي هي 28. اذا الحزام كيساوي 28، يعني 25 زائد 3 قلنا ديال لاستيك اللي هي 28. ها هي البنات. كاع يعني العبار مثلا ستاندر كنهبطوا ب 36، ولكن الا كانت الاخت مثلا في الوسط عندها واصل حتى 40، يعني فوق مثلا 33، فوق 33 كنهبطوا ب 40 صافي. ممكن نهبطوا هنا ب 36 قاعده. هاي 36 من هنا من الحزام نيشان. هاي هذه 36 سنتي. كنجيو هنا وكناخذوا الوسط ديال السيده. مثلا السيده قلنا عندها 30 في الوسط ديالها، يعني الوسط 30، غنزيدوها 5 سنتيم اللي هي 35. كثرت عليكم النقط. المهم هاي 35 ونسجلها. هاي الوسط 35. هانتوما الاخوات نعاود خدينا الحزام وزدناه 3 سنتيم ياك، ومن النقطه ديال الحزام هبط ستاندر ب 36 ياك. من بعد خديت الوسط ديال السيده اللي عندها مثلا 30 وزدتو 5. نحاول نسجلوها. هي 30 زائد 5 كتساوي 35. هاي النقطه ديال 35. غناخذ البيروكي بحال ما هكا وغنحط على النقطه ديال العادي هانتي، وغنطراسي من هاد النقطه هادي وها انا دابا صيبت الدوره ديال الامام ديال السروال. غنجي وغنرجع هنايا. هانتوما الاخوات غنرجع هنايا الطول اللي خديت. بنات الا كان مثلا السروال كلوش يعني غيتلبس مع العصري، غناخذو فيه 30 سنتيم. كلوش هذا كلوش. الا كنا بغينا السروال عادي ديال البيجامه ديال الدار ياك غناخذ 20. نسجلها حتى هي كملاحظه. هاي 20 بيجامه. 30 سروال كلوش. بغيتي كولون كتاخذي حوالي 15 سنتي. هنا غنلاقي هاد النقطه هذه مع هاد النقطه. واحد الملاحظه اخرى حتى هي غنشرحها لكم. الا كنتو باغيين مثلا لاستيك كتخدم بوحدو عاد كتمونطا مع السروال، يعني غتكون فيه باندا، غنقصوا تقريبا شي 3 سنتيم من هنايا.
عوض كنهبطوا ب 36 غنهبطوا بديك 33 لان ديجا غتزادوا باندا هنايا غتكمل ديك 36. نكمل السروال. هذا الامام ديال السروال. اما بالنسبه للظهر ديال السروال طبيعه الحال كيكون زايد شويه. كتكليكي مزيان على هذه النقطه هذه الشيخ هذه هاي خرجت هنا. هاد النقطه هذه غنخرجوا ب 5 سنتيم. دابا انا راه صايبت الامام، دابا انا خدامه بالظهر ديال السروال. انتبهوا معايا، هاد 5 بنات. واضح؟ ما عنديش مشكل نعاود نشرح لكم ان شاء الله. المهم هنا كنخرجوا كذلك ب2 سنتيم بحال هكا، 2 سنتيم. انتبهوا معايا، بنفس الطريقه اللي خدمنا بها الامام غنخدموا بها الظهر. كنحطوا هذه العاديه في هذه النقطه هذه، وهذه ندوروها هنا. تبارك الله عليك. طبيعه الحال حتى هو غنكملوه في الطول. خليكم هنا مزيان. بالنسبه للكلوش معليش غنكليكي على نفس النقطه ونخرج بها، لكن الا كان سروال مثلا عادي كنخرج هنا كذلك بواحد 2 سنتيم ونخرج به. ماشي مشكل، نخدم معكم بنفس الطريقه. كنخرج ب2 سنتيم هنايا. هذا كليكات هنايا وغنلاقي الظهر ديال السروال. كيف ما لاحظتوا راه ماشي غير الفصاله في الضوفات حتى هما اللي كتكون فيهم الامام والظهر، ولكن حتى في السروال كذلك راه فيه الامام ديالو وفيه الظهر ديالو. الا كنتو كيتيري هذا كطوي على 4 وكتفصلي ما محتاجاش كديري هاد لي ديطاي كامله. المهم هذا هو السروال ديالنا. كنتمنى ان الدرس يكون واضح. ما عنديش مشكل، الا عندكم شي اسئله مرحبا. واضح؟ ايوا تبارك الله عليكم. دابا ان شاء الله غنعطيكم فرصه انكم تعاودوا تطبقوا. عاد غنقطعوا السروال ان شاء الله باش تشوفوه مقطع.